سلطانك وعظيم سلطانك لك الحمد يا رب كما ينبغي جلال وجهك وعظيم سلطانك لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم حاسبني حسابا يسيرا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إنا لله وإنا إليه راجعون سبحان الله الحمد لله الله أكبر لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا لم يلد ولم يولد